علي عمار. كيفك؟ معلم بابا يدق مارش، بابا يدق شي طاوة معلم. تاع السيارة ما صرنا 7 ساعات السيارة. ميلل والله، وين بدي اروح؟ ها اي عمورة. لا علي عمار. ابو عبيد، شلونك؟ يا رفيق، شلونك؟ طمنا عنك يا عمورة، شلونك؟ وين صفية؟ والله هون. انت بتتكلم جد انت؟ تعال السيارة انا. اي والله هيك جديدة هيك. امشي خدنا دورة فيها. عيونك اتفرج عليها كيني. الله صل على سيدنا محمد. امشي. الله يحمي لك. وين شلون؟ سودا حلوة اطلع. والله ده ازمك عبن الياضي. وين هذا؟ هون عنا بالحارة. شلون قهوتهم مرة كبسة؟ هيك زحمة عليه. يلا بدي اروح. اللهم صل على النبي. سيارتك جديدة يا بابا. اي والله اشتريتها جديد يا عمر، بعنا الذهبات المرة لمينا حقها اشتريناها الحمد لله. نعم الله يرزقك. اي والله. انت شلونك؟ الحمد لله. شلون ابوك وامك واخوتك؟ والله كلياتنا. شلون شفت لها المحروسة؟ اللهم صل على سيدنا محمد. سيارة حلوة، الله يخلي لك اياها ما شاء الله. شو قد اشتريتها ابو عبدو هاي المحروسة؟ والله اشتريتها بنصيبة. يعني شو قد؟ اخي بنصيبة يا عمي. يلا الله يرزقك، بدي اشتري لي وحدة ان شاء الله مثل حكيتها يا ابو عبدو. ايه انت وين بياع ابو القهوة؟ مو عازم على القهوة؟ قدام شوي شوي واقف الدور إيه. على اليسار. هذا عند ابن الرياضي هذا. إيه. يعني معروف. هذا عم يعزمني على فنجان قهوة، لا بيحسبني على السيارة، حسبي الله، الله يحميني من عينه. علي عمورة طمنا عنك، شلونك؟ شو صحتك؟ الحمد لله. يعني مصر تشربني قهوة، وين هذا محله؟ هون. هون؟ ابن الرياضي. ها؟ ايوه. والله قالوا لي على انه هذا كويس. لا كويس هذا. خلينا نجرب. تفضل. يلا. هذا هو؟ شو شفت لي السيارة؟ الله يحمينا من عين العالم. اهلا يا عمورة تفضل. وين محلك؟ هون؟ هي ابن الرياضي. تفضل. سلامة سلامة. روح يا راسي اخوي، اهلا وسهلا، روحي. اهلا وسهلا. جايب لك ضيف جديد. والله بالسلامة. هذا ابو عبده. مين الشيف فيصل؟ فيصل. لك على راسي يا فيصل. شربنا قهوة. عيوني عينك. شو قهوتك معلمي؟ صادق. خليك عينك. لحظة أنا أجيب مصاص السيارة. لا لا ما بدك ابو عبده عزمك علينا. المصرات اشتغل سيارة. والله ما بعرف يلا. غير أحوال بيوم وليلة. ربك حجي ربك. تفضل. يا ابو عبده ايش المصاري يا ابو عبدو؟ صحيح انت عزمني بس انا لا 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 والله لا يا عبدو، رحمة رحمة ابوك وابوي. لا والله انا عازمك، انا قلت لك هاي تحلية السيارة. خلاص يا ابو عبدو نمنا المصاري. الله تفضل. وانا مش زعلان، والله انا مش زعلان. الله رزقني. نعم. طلعت لي طلعت لي وردة يا عمر يا مو. جوزت ثاني وحدة مات ابوها على طول نهار مال مال يوم المال. الله يرزقك. يعني وردة وردة وردة. بدي اشتري محل مثل شو اياه. والله كويس. حلو. هذا بن الرياضي. والله بدي اشتري. تعال نشتري، تعال نشتري نضرب عنه. لا ضرب عليه. شو رايك؟ ما عم بسمع. شو رايك؟ خلص. اصلا انا حيوان. لا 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 انا حيوان. نفتح غير محل، نفتح بالكلاسة. اخوي عمر اخوي. قديش حقها؟ حطي عليها 30 واحد والشاب واحد اثنين. جماعة اثنين ولا اثنين 6000. خد لك اكل عمر. لا والله بنضيفك فرصة. معلم شو صاروا؟ صاروا 8. 5 6 7 8، هي 8. الله يرزقك. واحد. وهدول وزع القهوة للشباب، للعالم المحتاجة مالي في رابطة. الله يرزقك يا عبد، الله يرزقك روحي. اهلا وسهلا. شرفنا. وين الفنجان الثاني؟ خلص خلص يلا امشي. يعطيك العافية. بالسلامة شرفنا. والله قهوة على العالم. طيبة. يا اخي يا اخي بن الياضي عم تقول لي هذا بسمع فيه على الفيس والدنيا. extra حتجي بن الياضي. يا اخي شيء كويس. شيء طيب. ذهب. طيب. خلص الفنجان والله. بالهنا. الله بالهنا. اجيب لك واحد ثاني. لا لا لا. تسمي. بدي اروح خدنا دوره، خلينا نروح عند ابو تكرم الكوكتيل. عيونك. ما بدنا كوكتيل وأول كوكتيل يا ابن عمي، مأجلها بكره بنشرب كوكتيل. سيارة يلا. معنا، عندنا سيارة. يلا توكل على الله. عمي الصبح. بس السيارة ابو عبدو ما بتشتغل. على اساس سيارة جديدة وكويسة. ما بتشتغل. تقول لي شيرية انت سيارة كويسة ما على اساس. بتشتغل. الساعة. والله ما بعرف يا ابو عبدو ليش هيك؟ والله ما بعرف ايش القصة، ليقوم في شيء في الموتور. كان ننزل نتأكد. يلا. كان شغال اتصالات على سيدنا. والله ما بعرف القصة. شو هاد؟ الزيت هاد، زيت. ما لا بدنا نصلح. في حوالي مصلح معلم. انا بدي له مصلح، ما رد علي. لا بدي في عندي واحد كويس. يا عمر لك جملة. لا، السيارة عندي. الموتورها فوق الصيني. لا، يعني لا. هاي السيارة جديدة والورق. الله يوفقك يا عمر، عندي بدنا ثواني. نصلح كله بالحلال. عندي واحد كويس على كيف. حبيبي ابو احمد شلونك؟ خليك. علي عم نورة. ايه اياك. عايز نفريها على فنجان قهوة تعطلت معنا السيارة. خلي لي اياك. إذا في مجال تجي لعندي، أنا هون عند بن رياض. طيب. إيه خرج تجي لعندي؟ هي شغلة 10 دقايق بجي لعندك. يلا ناطرة. سلام يا اخوي. يلا سلام. على راسي يا ابو احمد. السلام. يلا. اهلا اهلا ابو احمد. يا ابو عبدو هذا اللي مصلح. جينا عزمنا على فنجان قهوة على راسي يا بابا. جينا عزمنا على فنجان قهوة هون. شربنا قهوة، قهوته طيبة الزلمة، ما شفنا السيارة تعطلت. ما بقى تشتغل ولا تم ولا كلمة. تنزل تشوف لنا اياها؟ يا زلمة صار 5 فريجي والساعة السيارة ما خلصت. ايش مصلي عمار؟ ما خلصت عمار؟ صار لنا 7 ساعات السيارة ما خلصت عمار. وكل الله. شوي. وكل. الزلمة على بصلحة. يعني اليوم بنزلنا على شغل، جينا كرمال عمورة ولسه فوق منا طلعانين بالعيد. وكلوا الله يا جماعة الخير. اليوم صار عزرا بوبين. بعد اذنك عمار، كلمة بعد اذنك. تفضل. جربت السيارة عمار؟ لا لا الزلمة كويس. عندي ابو عبدو، عندي عم بقول لك عندي. خلص فهمت. لا، خلص عندي. حلو. ما بقى. الزلمة عم بقول لك نقول. خلينا نجرب، خلينا نجرب. معلم بابا يدق مارش، بابا يدق شي طاوة معلم. معلم بابا كهرباء بتعطي بابا معلم. معلم عمار، عمار حاسب لي خلص بابا، خلي بابا اصلح، بابا بدي اصلح. لا غاية ما بده مارش، ما بقى مارش، ما بقى نعم مفتاح، بابا يطلع المفتاح. عمار حاسبه، حاسبه هي كمان نص شو بده اعطيه، حاسبه خلص خيو، حاسبه. مر معلم. 100,000. شو؟ 100,000؟ شو بدك؟ ابو عبدو هذا بده 100. ايش سويت معلم؟ شو تسوي؟ جربت السيارة كانت دق مارش ما دق مارش. يا اخوي سيارتك بدها اخذان على المحل، ايش عم تقول لي دق خلص مارش ما اعطيه دق 50 مارش؟ خيو. ما 100، ما امشي الحال، ما امشي الحال 100. اكفر كفر وليش تكفر؟ انا تركت العالم عندي في البيت وتركت الخلق. عندي، عندي. اعطيه اعطيه. الله يرزقكم. حسن جبت لي مصلح يا عمار، فهيم وصاحبه جركني. ان شاء الله ماشي حالك، ان شاء الله تعلم ماشي حالك. بعلمك شلون بعلمك معلمك. السلام عليكم. اهلا المعلم. يا معلم بدي اقلع صار لي ساعة بدي اقلع سيارتي متعطلة، هذا جاب لي مصلح جرك لي السيارة. مصلح كويس ما اسمه شيء ابو احمد. شوف السيارة، لا شوف السيارة. بابا الفيشة فلتاني. هاي شغلتك؟ ايوه 12 السيارة بعبدو. ها اجت كهرباء. شو اشتغلت؟ الله يعطيك الف عافية ابو زهير، كتر خيرك، صار لي ساعتين بدق لك. جبنا الزلمة فكفكنا نص السيارة. شغلتها بسيطة شوي. تفضل نعزمك عن قهوة. لا لا بس غير مرة ان شاء الله. خلاص السلام عليكم. طلع معلم. كويس. فكفكني. لا انا كويس، لا ولا صغير شغله.